واصله اكبر تشكيله بايسكلات المجمع. بس باعوا لي الكميه، باع الكميه، حتى محلات العالم اخذناهن. بس باعوا لي الجمال، باعوا لي بايسكلات بكل القياسات وكل الموديلات، البناتي والولادي بكل الاحجام وبكل القياسات. بس باعوا لي حتى الاحجام الكبار اللي 26 ل 28 هم موفرين لكم. بس باعوا لي الكميه، كميات خير من الله. وما احكي لكم على الاسعار، الاسعار راح افلشن لكم. تعالوا وياي خلينا نحكي لكم على البايسكلات موديل موديل. نتحدى بالموديلات ونتحدى بالاسعار ونتحدى حتى بالكميه. تحدياتنا صارت بالكميات. اتحدى اي واحد يدخل لكم بايسكلات بهيك كميه. بس باع الكميه، باع الكميات، كميات خير من الله. والبايسكلات شرط الاوروبيه، الاوروبية اللي ما موجودة بالسوق. بس باعوا لي هذا البناتي، بس باعوا لي الجمال مالته موجود بالسوق. قالوا لي موجودة هيك موديلات بالسوق؟ مستحيل اكو هيك بايسكل بالسوق. بس باعوا لي ابو السلة الخوص وفرنا لكم. تعالوا ياي، تعالوا ياي، تعالوا ياي. باعوا لي هذا الجمال، باعوا لي الشغل، باعوا لي الترتيب. اكو واحد يوفر لكم هيك كمية بايسكلات؟ وحتى البايسكلات العملاقة وفرناها لكم. طبعا الشغل الاوروبي، ماكو صيني، كله اوروبي، كله شغل مختلف. بس باعوا لي هذا البناتي، بس باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي. والله ماكو هيك شغل، ماكو هيك شيء. بايسكلات مختلفة فوق الاختلاف، والسعر مالتها كلش بسيط.